السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ هنعمل النهاردة ان شاء الله الحلو القمر اللي انتوا شايفينه ده بيدوبك معلقتين من الدقيق او الطحين، بتعملي الجمال والعظمة دي بكل سهولة وكل طعامة وكل لذاذة. يا دوب معلقتين من الطحين على كوبايتين من اللبن على مكونات بسيطة جدا جدا بيطلع معاك الحلو القمر الجميل ده. اسعدي ولادك بأبسط المكونات وبأبسط طريقة، وما تشيليش هم أي حاجة يا ست الكل، بمكونات موجودة عندك في البيت سهلة جدا جدا والطعم روعة. يا ريت لو وصلت معايا لحد هنا وما اشتركتش في قناتي ونورتيني، نورنا بالاشتراك في القناة واللايك والشير وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد والقناة تكبر بيكم إن شاء الله. شايفة بقى الطعم والحلاوة؟ تعالي بقى نشوف بسرعة كده هنعمل القمر ده ازاي. في طاسة على النار بتنزلي بكوباية من السكر، حبة قللي حبة كتري. دي مرحلة الكراميل اللي احنا هنعملها، اللي هي الحلو بتاعنا. بتسيب النار هادية خالص على السكر ولا تحركيه ولا تيجي جنبه خالص اهو لحد ما يبدأ يدوب عندك كده. وخلي بالك اوعي يتحرق منك، لان لو اتحرق السكر بيمرر وبيعمل لك طعم مرارة وبيبقى طعمه مش حلو خالص. تمام، سيبي بقى نارك هادية عليه خالص كده وتعالي نشوف الخطوة التانية هنعمل ايه. في طاسة تانية على النار او في حلة على النار بتنزلي بس كده بمعلقتين من السمنة او الزبدة، او اللي متوفر عندك سمنة او زبدة فلاحي او سمنة بلدي اللي موجودة عندك يا ست الكل. ما تشغليش بالك، النتيجة هتطلع حلوة جدا جدا ما تقلقيش. تمام، انا نزلت اهو بمعلقتين كبار من الزبدة، كانت هي المتوفرة عندي. تمام، اسيبها بس تدوب وبعد كده هنزل بيه نص كوباية من الطحين او الدقيق. حابه تقللي وتعملي معلقتين بس براحتك، حابه تكتري زي ما انا كترت كده عشان تعملي الكميه اللي انت شفتها في اول الفيديو برضو براحتك. المكونات سهله وبسيطه وملهاش مقادير معينه، بتعمليها تمشي بس على خطوات وملهاش اي مقادير تمشي عليها بالظبط. هي بس امشي بس بالخطوات زي ما انا ماشيه كده وهتطلع معاك النتيجه مرضيه جدا جدا. يا دوبك بس الدقيق ياخد له تحميصه على السريع كده، مش بتحمر ولا حاجه، بس يا دوبك تقلبيه بس في الزبده وبيكون عندك الحليب بتاعك سخن. انا النص كوبايه من الدقيق دولت حطيت عليهم لتر من اللبن، عشان انا عايزه الوصفه عندي لا تكون لا تخينه قوي ولا مرقه قوي. شوفي اللبن كان سخن طبعا، فانا حبيت احط واحده واحده كده واقوم مقلبه اهو. طبعا انا عشان اختصر عليك الوقت وعلى نفسي برضو، لان انا بمل من الواحد بيبقى مستعجل فانا طبعا مش هقعد اقلب كتير عشان واقول لك ايه قلبي بقعد اقلب المضرب، لا روقي دماغك. والخليط ده كله كده هتحطي بقيه الحليب عليه اللي هو اللتر اللبن، هتحط كل دوت في الخلاط وتديله فرمه حلوه جدا جدا في الخلاط بتاعك عشان ينعم معاكي زي ما انا هوريهولك كده. طبعا هو كتل مني اهو، ما تقلقيش خالص. شوفي حطيته اهو في الخلاط وبدأ يتفرم معايا ويبقى زي الكريمه العسل اللي انت شايفاه اهو. خلصت فرمه اهو ورجعت تاني حطيته في الحله بتاعتي اللي على النار اهي، وطبعا انا مهديه النار عليه. بعد كده بتقومي ضايفه بقى السكر بتاعك. يبقى اول حاجه عملناها ضفنا الدقيق على الزبده وضربناهم في الخلاط، وبعد كده ضفنا السكر حسب طبعا حسب الرغبه السكر، وبعد كده ظرفين من الفانيليا البودر او السايله اللي موجود عندك حطيه اهو. طبعا لو حابه تحطي دي الطريقه الاصليه بتاعتها طعم جنان 10/10. انت طبعا لو حابه تحطي ماء زهر، حابه تحطي روح الموز، حابه تحطي آم، اللي هو اسمه ايه، اللي هي الحاجات اللي هي الماء زهر او الماء الورد او الحاجات دي، لا هي هتبقى طعمها جميل بس هتوديكي في ناحيه تانية خالص. انما خليكي بس ماشيه بالطريقه ديت وادعيلي ان شاء الله هتعجبك جدا جدا وهتعجب ولادك ويطلبوها منك كل شويه. قومي بقى الشطار كده واعملها لهم في الجو البرد دوت ودفيهم طعمها يجنن. يا دوبك بس بحطها على النار كده يا دوبك مفيش دقيقتين 3 عشان السكر اللي احنا حطيناه يدوب والفانيليا تختلط في كل حاجه، وبقعد اقلب فيها كده على السريع اهو. اهو شايفه كريميه وجميله جدا. خلاص كده خلصناها، نجهز بقى ايه البولات بتاعتنا او الكاسات اللي هنقدم فيها او اي صينيه انت حابه تقدمي فيها يا ست الكل. انا بقى ايه بدات اغرف الخليط الكريمي اللي احنا عاملينه من الدقيق دوت في البولات. وطبعا زي ما قلت لك النار بتكون هاديه على السكر، اوعي السكر يتحرق منك عشان يبقى طعمه حلو، لانه لو اتحرق هيمرر. تمام كده. طبعا انتوا عارفين بقى ايه المطبخ بقى كلته لغوصه
كلكم مجربين. مطبخ يعني لغواصه. اه. طبعا انا هنقص البولات، خلي البوله بقى ايه، ما تمليهاش قوي لان انت هتضطري تحطي عليها طبقه الكراميل، فهضطر ان انا اشيل من البولات كده واسويها عشان احط عليها طبقه الكراميل اللي انا اللي لك عليها دي. تمام كده. اهو. هسويها بقى، هسوي كويس كده خالص على قد ما اقدر اهو. شايفه السمك بتاع الكريمه، هو ده اللي احنا ايه عايزينه. ومن الدقيق يا جماعه حاجه جميله جدا وطعمها بجد تحفه. طبعا بقيت الخليط انا صبيته في قالب عندي اهو، وبرضه هسويه نفس الحكايه. تمام كده. بعد كده بتجيبي نص كوبايه من الميه وبتحطي لي عليهم معلقتين كبار من نشا الذره. تمام اهو. قلبيهم بقى ايه ودوب النشا كويس خالص كده، عشان الخليط دوت هنضيفه على الكراميل اللي احنا مجهزينه على البوتاجاز. اه. صلي بقى ايه على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم عليه الصلاه والسلام. خلاص الكراميل شوفي ساح مني اهو. هبدا اصب خليط النشا. طبعا هي شوفي هتمسك معاكي جدا جدا، ما تقلقيش خالص، هترجع تاني تدوب. الا لو النشا طبعا كتلت منك او نشفت منك بسرعه كده زي ما هي عملت معايا في الجناب، ما تقلقيش، بتزودي الميه وتبتدي تقلبي لحد ما اوريك السمك اللي احنا عايزينه للكراميل عندنا. فما تقلقيش خالص، الحاجات دي بتتحل بمنتهى السهوله. شايفه هي نشفت من الجناب اهي، زودت لها ميه اهو عشان اوريكي اهو، وهدنيتي وراها بالمعلقه لحد ما السكر المكرمل دوت يدوب عندي. اه شايفه. في اضافه هنا بقى اختياريه هوريها لك، حبيتي تحطيها حطيها، بتدي برضو طعم جميل. ما حبيتيش ومش متوفره عندك ما تحطهاش. نقلب بس كده لحد ما السكر المكرمل عندنا دوت يفك، وزي ما قلت لك لو احتاج ميه حطي، ما تقلقيش خالص. بعد كده تحكمي فيها بالمضرب عادي او بالشوكه في التقليب، يعني عشان اي حاجه عندك مكتله كده تقوم دايبه معاكي. خلاص اهوت هو داب عندي. انا قمت ضايفه له معلقه من الزبده كمان، هي دي الاضافه الاختياريه. حبيتي تحطيها حطيها، ما حبيتيش او مش موجوده ومش متوفره عندك ما تحطهاش عادي. شايفه كان في لسه حته اهي برضو بدنيته برضو وراها بالمضرب اليد او بالشوكه لحد ما تدوب معايا، والخليط يكون عامل كده زي الجيلي او المهلبيه بس مش تقيله قوي اهو. شايفه هو ده السمك اللي انا عايزاه. تمام بس كده خلاص. الخليط زي ما انت شايفاه كده والسمك هو ده اللي انا عايزاه، بقى جاهز وزي العسل. خلاص بقى ايه، بدات اجهزه اهوت واصبه على الكريمه اللي احنا جهزناها بالدقيق والزبده والسكر والفانيليا. طبعا بتكون هي بردت شويه عشان كله ما يسيحش في بعضه، فبتلاقي عملت طبقه كده. هو ده المطلوب، لازم تسيبها تبرد شويه عشان تعمل طبقه عازله بين الكراميل، لان الكراميل شايفه انت احنا بنحطه وهو سخن. تمام. افردي بقى ايه كده وسويه اهو. اهي شايفه. بس خلاص خلصت الوصفه عندك يا ست الكل. انا ابني كان معاه بسكوتين كده، قلت له هات يا واد بسكوتين كده اما ازوق بيهم الحلو القمر ده. يعني ده حاجه اختياريه برضه. شايفه بقى الجمال. والله والله يا جماعه الاضاءه ظلمه، طعمها رهيب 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 بجد تحفه. وان شاء الله دي من الوصفات برضو اللي تنفعك في رمضان، حاجه كده تجنن. شايفه الجمال بتاعها،
اللي بيشوفها بيقول ده انت حاطه طبقه من قمر الدين. يعني اول ما حد هيشوفها من عندك كده هيقول ده انت حاطه فوقها طبقه من قمر الدين، وهي مش طبقه من قمر الدين ولا حاجه. ده هو الخليط القمر اللي هو الكراميل اللي احنا حاطين عليه النشا ومعلقه الزبده وبس. حاجه كده جميله جدا وسهله وسريعه، واللي احلى من كل ده طعمها يجنن، ومكوناتها موجوده في كل بيت. اهي شايفه. وبألف هنا، ويا رب تعجبكم ان شاء الله. ويا ريت لو وصلتوا معايا لحد هنا وما اشتركتوش في قناتي، يا ريت تحطوا اللايك الجميل وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد والقناه تكبر بكم ان شاء الله. شايفه بقى السمك بتاعها ده، الطرف ده ما كانش اتظبط معايا وانا بفرده اهو. شايفه دي طبعا بعد ما بردت، طبعا الجو بارد والحاجه بتبرد معاك وبتجمد بسرعه رهيبه. شايفه اهو. شايفه كل طبقه لوحدها عامله ازاي، تجنن. تقدمها للضيوف، تبسطي ولادك بيها. حاجه مكوناتها بسيطه جدا جدا. بس كده، واشوفكم في وصفه جديده بقى ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اسيبكم بقى ايه واكل انا بقى.